السلام عليكم. النهاردة هنتكلم عن المسلسل اللي قالب الفيس الفترة دي، وهو مسلسل ما وراء الطبيعة. أنا أحمد سيد ودي حلقة جديدة. واللي من بطولة أحمد أمين ورزان جمال وآية سماحة وسماء إبراهيم. المسلسل من إنتاج نتفليكس وهو 6 حلقات، والحلقات بالترتيب هما أسطورة البيت ولعنة الفرعون وحارس الكهف والنداهة والجاسوم وأسطورة العودة للبيت. أحداث المسلسل بتكون في الستينات، وبطل المسلسل هو دكتور رفعت إسماعيل، واللي مش مؤمن بحاجة اسمها ما وراء الطبيعة. مفيش حاجة اسمها عفاريت ولا أشباح، وحرام نسرق الحق المعنوي لشوية الهوى اللي حركت الستاير ونديه لوحش أسطوري. واللي بتحصل له شوية حاجات خارقة للطبيعة وشوية ألغاز بيحاول يحلهم لغز ورا التاني. المسلسل من أول ما نزل هو قالب الفيس، والتعليقات كترت عليه، بس التعليقات الإيجابية أكتر من التعليقات السلبية عليه. ومعظم التعليقات السلبية اللي حصلت عليه كانت من الناس اللي قرت الرواية وبيقارنوها بالعمل الدرامي، وده حاجة أنا مش شايفها صح، عشان في الرواية بيكون فيها تفاصيل أكتر وبيكون فيها مساحة كتير قوي للخيال، إنك تتخيل الشخصية، وطبعا كل واحد بيتخيل الشخصية على حسب خياله هو. فبالطبيعي أنت لما تشوف العمل الدرامي بيكون مختلفة جدا الحاجة اللي انت قريتها، وعشان كده لما نيجي نقارن اي رواية بعمل درامي هنلاقي فيه اختلاف كبير. بس في المجمل وبالنسبة لواحد ما قراش الرواية زيي، انا شايف ان المسلسل ممتاز جدا وقدم لنا حبكة درامية احنا ما شفناهاش قبل كده في اي عمل درامي، واقدر اقول ان عمل شبه ده بسهولة جدا يقدر يوصل للعالمية. حابب اوجه كلامي للناس اللي قرت الرواية ومش عاجبها المسلسل. دكتور احمد خالد توفيق لما سألوه في الحتة دي قال لهم ان المخرج عمرو سلامة هو شاف له حاجات كتيرة جدا وهو معجب بيه، وشايف انه لو عمل درامي هيقدمه بصورة ممتازة جدا، وإن دكتور خالد ليه علاقة بالكلام اللي هو كاتبه في الرواية وملهوش علاقة هو هيصور إزاي في العمل الدرامي. فالحتة دي أعتقد إن دكتور أحمد خالد توفيق كان موفق جدا في إنه يثق المخرج عمرو سلامة، عشان هو فعلا موهوب وكان قدامه تحدي كبير جدا ونجح فيه. وده عشان في مصر وكمنتجين أفلام احنا مش موفقين ان احنا ننتج افلام رعب. مش بمعنى كده ان انا بقول ان الرعب في المسلسل كان ممتاز، لا، كان مقبول، انما كان بتصور بطريقه جميله جدا. بس اللي كان مميز جدا في المسلسل هي الحبكه الدراميه والتمثيل اللي ما كانش مصطنع والتصوير والاضاءه اللي كانت بتخلينا نركز مع الشخصيه وكانت بتعيشنا اجواء المسلسل. واكتر حاجه عجبتني في المسلسل هي المؤثرات الصوتيه، واللي كانت كفيله اللي هتعيشنا جوه اجواء المسلسل وتخلينا ندخل في المود، وده عشان هم كانوا مهتمين جدا بالتفاصيل. وانا مع المخرج عمرو سلامة لما قال انك عشان تشوف المسلسل لازم تكون طافي النور ومقلل الإضاءة ومعلي الصوت عشان يجي لك صح. المخرج عمرو سلامة كان موفق جدا وعارف اللي هو يستغل الفرصة انه يحول اعمال عظيمة زي روايات دكتور احمد خالد توفيق لعمل درامي. وحابب اقول ان الدكتور احمد خالد توفيق ساب لنا ميراث كبير جدا وغني نقدر من خلاله ان احنا نعمل 100 عمل درامي شبه ده واحسن منه كمان، بس طبعا لو اتقدم بصورة جيدة. واتمنى ان المنتجين يستغلوا الحتة دي ويبعدوا اكتر عن المسلسلات والافلام ملهاش معنى وملهاش قصة واللي كترت أول يومين دول، واللي كل محتواها لازم يكون في مهرجانات أو في ضرب أو في رقص، ومفكرين إن الكلام ده هو اللي بيجذب الجمهور، وده طبعا مش صحيح. وأكبر دليل على ده إن المسلسل بفترة قليلة جدا وهما ما كملتش يومين أو 3 أيام دخل في موسوعة أفضل 250 مسلسل في التاريخ واحتل المرتبة 178 فيها، وده طبعا حاجة مشرفة جدا. تعالوا بقى نتكلم عن الممثلين، وأولهم هو أحمد أمين. من أول ظهوره كان كوميديان، بس دلوقتي ما نقدرش نقول عليه اللي هو كوميديان وبس، عشان هو قدر اللي هو يقدم لنا عمل درامي متكامل وعارف اللي هو يتقمص الدور من اول مشهد ظهر فيه. ومن الحاجات اللي تحسب له وبتبين قد ايه هو ممثل موهوب الطريقه اللي عرف يغير بيها من شكله والطريقه اللي عرف يتقمص بيها الشخصيه، وده ممكن عشان احمد امين من الناس اللي حبت الروايه وقراها من وهو صغير، وكمان نبره صوته كانت مختلفه عن اي عمل انا شفته فيه قبل كده، بس كانت مناسبه جدا لاجواء المسلسل. وده غير الكاريزما بتاعته اللي كان فيها جد بس في نفس الوقت فيها نوع من الكوميديا، واللي اتقدمت وتوظفت بصوره كويسه في المسلسل. وبتشاركوا في الدور آية سماحة، الشابة الصغيرة المغلوبة على أمرها واللي بتقوم بدور خطيبته واللي مش عارفة تعمل إيه عشان توصل لقلب رفعت، الشخصية الكبيرة المعقدة اللي مش مفهومة.
الشخصية الثالثة معانا هي رزان جمال، ودي كانت المفاجأة بالنسبة لي، واللي قايمة بدور ماجي حبيبة رفعت القديمة، واللي لسه راجعة من اسكتلندا وقابلت رفعت بعد 15 سنة، واللي الناس مختلفة عن أدائها، في منهم اللي شايفها كويسة ومناسبة جدا للدور، وفي منهم اللي شايفها وحشة ومتصنعة، بس بالنسبة لي أنا شايفها زي ما دكتور إسماعيل قال عليها رقيقة هشة تستطيع أن تسير فوق العشب دون أن تثني منه عودة. وسماء إبراهيم اللي قايمة بدور رئيفة أخت دكتور رفعت إسماعيل، واللي كل همها اللي هي تقرب رويدة برفعت. وطبعا ما ينفعش ننسى دور ريما عبد القادر البنوتة الصغيرة واللي كان اسمها شيراز، ودي أول حب في حياة دكتور رفعت إسماعيل من وهو صغير، واللي ابتدت تظهر له تاني لما كبر في صورة شبح، واللي بتطارده طول المسلسل. إنما بقى للحلقات، وقبل ما نتكلم عن ال6 حلقات بصورة مبسطة بدون حرق، تعالوا نتكلم شوية عن دكتور رفعت إسماعيل. شخصية بتؤمن بالعلم ومش بيؤمن بحاجة اسمها حظ أو نحس أو عفاريت. حياته كلها نمطية، وبيشرب سجاير بشراهة بطريقة غلب فيها توماس فاكن شيلبي. وفي المسلسل مسحول بين 3 بنات، الأولى هي ماجي حبيبته القديمة واللي هو خايف يعترف لها عن حبه، وبين خطيبته اللي هو مجبر اللي هو يتعرف عليها، وبين حبه القديم وهي الطفلة شيراز واللي طلعت في الآخر شاب. تعالوا بقى نتكلم عن الحلقات حلقة حلقة بس بدون حرق، ونبتدي بأول حلقة وهي أسطورة واللي فيها باختصار ان دكتور رفعت اسماعيل بيروح المكتب بتاعه، بيقابل ماجي البنت الجميله كيوت اللي لسه جايه من اسكتلندا واللي كان بيحبها من ايام الكليه، واللي اخدها وراح بيها يعرفها على عيلته، بس طبعا عيلته ما حبوهاش، وابتدت هناك تظهر له شبح البنت الصغيره اللي كان بيحبها زمان وهي شيراز. ودي كانت القصه باختصار. الحلقه كمجمل كويسه بالنسبه للتصوير والدراما والتمثيل، انما كالرابع ما كانش قد كده، وتقييم الحلقه هو 8.5. نيجي بقى للحلقه الثانيه وهي اسطوره لعنه الفرعون، واللي فيها بيتم استدعاء دكتور رفعت اسماعيل انه يروح يشرح جثه فرعونيه، وبالرغم انه تم تحذيرهم ان الجثه دي عليها لعنه، انما هم صمموا وراحوا يشرحوها، وخلال عمليه التشريح طلعت لعنه من الجثه واصابت البلد كلها. وهنا بيبتدي دكتور رفعت اسماعيل انه يفك اللغز ده وانه يحل اللعنه. الحلقه زي ما قلنا في الحلقه اللي فاتت اللي هي كويسه كتمثيل وكتصوير، انما برضه كرعب او مؤثرات صوتيه ما كانتش قد كده، انما كانت مقبوله، وتقييم الحلقه هو 8/10. ونيجي لثالث حلقه وهي اسطوره حارس الكهف، ودي تعتبر تكمله للحلقه الثانيه بتاعه لعنه الفرعون، ان اللعنه صابت البلد كلها وصابت خطيبه دكتور رفعت اسماعيل اللي هي هويدا، عشان كده هو بيقرر اللي هو يسافر عشان يجيب دواء يعالج بيه خطيبته، وهناك بيقابل وحش اسطوري وبيقرر اللي هو يواجهه. التمثيل في الحلقه كان كويس وبرضه القصه، انما كمؤثرات بصريه كانت سيئه لدرجه كبيره جدا، والوحش في القصه ما كنتش مقتنع بيه، وكان باين جدا ان هو معمول بالجرافيك. وفي المسلسل حاولوا ان هم يداروا على النقطه دي بضعف الاضاءه، بس برضه عشان ما اظلمش المسلسل هو كتجربه جديده تستحق جدا ان احنا نحترمها. وتقييم الحلقه ككل هو 8/10. ونيجي بقى للحلقه الرابعه وهي النداهه، وفيها دكتور رفعت اسماعيل بيجي له تليفون ان في مشكله كبيره جدا حصلت في البلد عنده، وراح بسرعه عشان يشوف ايه اللي حصل، وعرف في ساعتها ان اخوه ندهته النداهه. وكفايه لحد كده عشان ما احرقش احداث المسلسل. الحلقه زي اللي قبلها كويسه جدا، انما كمؤثرات بصريه ورعب ما كانش قد كده، وتقييم الحلقه هو 8.5/10. نيجي بقى لخامس حلقه، وهنا نقدر نقول ان المسلسل ابتدى يسخن والعظمه ابتدت تظهر، وده لما تعرفنا اكتر على الشخصيات وعرفنا قد ايه ان هي مترابطه ببعضها. واسم الحلقه هو الجاسوم، واللي فيها ابتدى دكتور اسماعيل انه يحارب مخاوفه مش بس وهو صاحي، لا وهو نايم. واللي ما يعرفش الجاسوم ده حاجه ممكن يكون حصلت لنا كلنا، ان الواحد بعد ما يقوم من النوم وعينه تفتح يحاول ان هو يقوم بس يحس ان في حاجه مكتفاه، هو ده الجاسوم. بس طبعا في المسلسل بتقدمها بصوره ثانيه انه وحش اسطوري. تطور الشخصيات في الحلقه كان مبهر جدا، والاحداث ابتدت توسع وتبان اكتر، وتقييم الحلقه هو 9/10. ونيجي بقى لاخر حلقه، ودي انا بعتبرها افضل حلقه في المسلسل، وهي الحلقه السادسه واسمها اسطوره العوده للبيت. ودي اخر حلقه وكانت اكتر حلقه مبهره بالنسبه لي، واللي كان فيها اكبر لغز في حياه دكتور رفعت اسماعيل، وهو بيت شيراز اللي كان في اول حلقه، وفي رحله مشوقه بيحاول فيها يعرف ايه قصه البيت ده وايه حكايه شيراز، ويعرف ايه اللي حصل لها بالظبط وليه هي بتظهر له وبتظهر لقرايب. العظمه هنا هي طريقه ربط الحلقه دي بكل الحلقات اللي فاتت. في الحلقة دي أقدر أقول إن التمثيل والتصوير والموسيقى التصويرية كانت حاجة عظمة الصراحة، وتقييم الحلقة هو 9.5/10. المسلسل قدم لنا مجموعة من الروايات والأساطير اللي تربينا عليها بطريقة درامية مشوقة جدا، وهنا أقدر أقول إن المخرج عمرو سلامة راجل عبقري، وده عشان قدم لنا 6 حلقات تبان اللي هي منفصلة بس في مجمل تفاصيلها متصلة ببعض بطريقة مدروسة ومنطقية. ونوجه الشكر طبعا للراحل دكتور أحمد خالد توفيق، واللي حلمه اتحقق إن الرواية تتحول لعمل درامي، واللي كان نفسنا طبعا إنه يكون
موجود ويشوف ده بنفسه. يا ريت الكل يدعي له بالرحمه. في النهايه احب اقول بالرغم ان مسلسل ما وراء الطبيعه مقارب جدا لمسلسل ذا هانتنج اوف بلاي مانر، الا ان مسلسل ما وراء الطبيعه عداه مراحل، وان مسلسل ما وراء الطبيعه عرف فعلا ان هو يضيف حاجه جديده ما كانتش موجوده قبل كده في السينما المصريه. لو عجبتك الحلقه اعملها لايك وسبسكرايب، واعمل لنا شير للقناه واكتب لنا كومنت وقول لنا في رايك، واستنونا في الحلقات الجايه.